السلام عليكم الطلبة. كنبقى في الفيديو هنا غنكملو دابا. قلنا خصنا نحسبو الانرجي بوتونسييل د هاد لاماس هادي. قلنا نهار كيكون بي هابط و اش طالعة كتكون الانرجي بوتونسييل بوزيتيف، وكتكون عندنا انرجي بوتونسييل دو لاماس كتساوي هي ام جي دايما، والطول د لاتيش دايما الطول ديالو حنا في هاد الحالة هو ال ناقص هاد لا فاريونس هذا اللي هو ال كوسينوس تيتا. هذا ال كوس تيتا باش تغير ديك لاماس اللي هو ال كوس تيتا اتعاملوا ب ال ام جي ال ان مون كوسينوس تيتا بديفلوبمون ليميتي هو تيتا او كاري سور دو، كتجي لكم ام جي ال تيتا او كاري سور دو. هادي هي الانرجي بوتونسييل دو لاماس ديريكت باش تحسبوها في الكا ديريكت. ديما كتجي لكم اذا كانت بي هابطه و اش طالعه كتعملوا الانرجي بوتونسييل هي ام جي، كتعملوا واحد القوس طول ديك لاتيج موان لا فاريونس اللي تفاريات به ديك لاماس صافي، وكتحسبوا الانرجي بوتونسييل ديريكت. اللي عجباتو هادي يخدم بها، اللي عجباتو الطريقه اخرى يخدم بها. اذا كان عندكم سيستيم دو ماس روسور بحال هيدا لي ماس بحال اللي عندنا هنا في هاد الامتحان هذا، الاحسن خدموا بهادي باش يكفى لكم الوقت باش تساليو داغيا. اللي بغا يخدم بديك الطريقه اخرى يخدم، المهم توصلوا للريزولطا صحيحه وصافي. دابا حسبنا نعطيو دابا الانرجي بوتونسييل توتال دو لاماس. دابا حسبنا الانرجي بوتونسييل دو لاماس، باقي خصنا نحسبو الانرجي بوتونسييل الاستيك. كتجينا هي جي ال، عملنا بالجي ال شحال كنا جبرناهم. ام ان تيتا ان او كاري بلس ام دو تيتا دو او كاري بلس ام تروا تيتا تروا او كاري. دونك هادي هي الانرجي بوتونسييل دو لا ماس توتال. دابا نمشيو نحسبو الانرجي بوتونسييل الاستيك. انرجي بوتونسييل الاستيك عندنا هذا هو السيستيم ديالنا. قبل ما نحسبو الانرجي بوتونسييل الاستيك غنمشيو غنجبدو لا فورس دو كل روسور. انرجي بوتونسييل الاستيك دو بروميير غوسور الاولاني دو كونستانت صلابطنا بكا واحد. لا فورس ديالو لا فورس الاولانيه شني كتساوي؟ هي ناقص كا اكس ان او اكس. حنا عندنا اكس هايدا الروسور كيبقى يمشي ويجي هايدا، دونك لا فورس ديالو هي ناقص كا اكس ان او اكس. باش نحسبو الانرجي بوتونسيال قلنا كنعملو ديغون دو طرافاي كيساوي هو لا فورس فوا دي ال. لا فورس حنايا عندنا هي ناقص كا اكس ان او اكس، ديد ال غيكون هو ديد اكس او اكس بلس ديد ايكغيك او ايكغيك. بحال ديما هذا سكالير هذا زيرو، كيبقى او اكس سكالير او اكس اللي هو واحد، دونك هو ناقص كا اكس ان ديد او اكس. هذا هو ديرون دو طرافاي كيساوي هو موان ديد او بي. دونك او بي كتساوي هي لانتيغرال دو كا اكس ان ديد اكس. هاد الاصليه د اكس ان هي اكس او كاري سور دو، دونك كتساوي هي كا اكس او كاري سور دو. هادي هي الانرجي بوتونسييل الاستيك د الروسور الاولاني. الروسور الاولاني اون فونكسيون كا اكس ان، وهاد اكس ان هادي خصنا نعطيوها اون فونكسيون دي دوغري د ليبرتي تيتا ان. حنا قلنا سينوس دو تيتا ان كيساوي الضلع المقابل اللي هو اكس ان سور دو زيل.
دونك اكس ان كيساوي، وهادي كتساوي تيتا ان، دونك هي 2 زيل تيتا ان. إذا عملنا لهادي الأو كاري كاملة 4 ال أو كاري نقسمو على جوج كتجينا جوج، دونك إنرجي بوتونسيال إلاستيك الأولانية هي جوج ك ال أو كاري تيتا ان أو كاري. دونك هادي هي الإنرجي بوتونسيال إلاستيك دو بروميير غوسور. كتشوفوا هاد الانرجي بوتونسيال الاستيك هذا عاجينا فحال هذا، وهادو عايجيو فحال بعضهم. حنا غنديمونطريوهم، غنمشيو نحسبو الانرجي بوتونسيال هادي دو بروميير غوسور باش نشوفو دو دوزيام غوسور. الانرجي بوتونسيال قلنا غنمشيو نحسبو هذا حيتاش هادي عتجينا بحال هذا. دايما كنجبدو لا فورس هاد الروسور هذا كي اكزيرسي هاد الروسور على هاد لاماس هادي، ولا فورس 4 كتساوي ناقص ك 4 فوا اكس 3، حيتاش ديك الروسور كيمشي هايدا كيمشي في اكس 3، كيديبلاصا في اكس 3، اكس 3 او اكس. حنا حسبنا هاد لا فورس، غنمشيو نعملو لا ديغون دو طرافاي، نحسبو لا الطرافاي ديالها هو اف 4 دي 2 ال بحال ديما ناقص ك 4 اكس 3 دي 2 اكس او اكس بلس دي 2 ايكغيك او ايكغيك برودوي سكالير كيما ديما كتجي ناقص ك 4 اكس 3 دي 2 اكس. هذا هو ديرون طرافاي كيساوي هو موان دي 2 بي. دونك الانرجي بوتونسيال الاستيك 4 هي هاد الناقص غيمشي مع الناقص، دونك كتجينا هي 4 ك 4 اكس 3 او كاري ديفيزي باغ 2. عاود السينوس دو تيتا 3 هي اكس 3 ديفيزي باغ 2 زيل، دونك تيتا 3 دونك اكس 3 ايكال هي 2 زيل تيتا 3. هاد اكس 3 هادي نعملو لها الاو كاري كاملة، جوج كتمشي مع واحد جوج كتبقى لنا هي جوج ك 4 ال او كاري تيتا 3 او كاري. هادي هي الانرجي بوتونسيال الاستيك دو كاتريام غوسور. بلاتي هادي هي كان خصنا نرقموها هي واحد. هاد الكا هادي حيتاش كل روسور عندو واحد لا كونستونت، عندو صلابة النبيض ديالو كونستونت دغيدو. نمشيو للغوسور الثاني. الغوسور الثاني غنكتبولو لا فورس، ضروري ما تكتب لا فورس عاد تمشي تحسب الانرجي بوتونسيال الاستيك، هادي ما فيهاش ميثود ديريكت، ضروري خصك تجيب لا فورس. لا فورس دو دوزيام غوسور دو كونستونت دو غيدور كادو. دونك هاد لا فورس هادي ثانية غتكون هي ناقص ك. دابا هاد الروسور هادي فين كيديبلاصا كيما كتشوفو عندنا واحد جوج اتجاهات كيمشيو هايدا وكيجيو، دونك كيمشيو وكيجيو، دونك كيديبلاصا في اكس دو بريم. ها هي انا سميتها لكم هنا هاد المسافة هادي، هاد اللونغور هذا وهاد اللونغور هذا، دونك كيديبلاصا في اكس دو بريم وان اكس ان بريم. لو كان هاد الروسور هنا كان غيكون كيديبلاصا في اكس دو موان اكس ان، ولكن كاين هنا كيديبلاصا في هاد اللونغور هذا، دونك اكس دو بريم موان اكس ان بريم، دونك هي اكس دو بريم موان اكس ان بريم او اكس. غنحسبو لا الطرافاي، ومن الطرافاي هي غنحسبو الانرجي بوتونسيال الاستيك. دونك ديرون دو طرافاي يساوي ولا فورس الثانية سكالير دي دو ال ناقص ك اكس دو بريم موان اكس ان بريم. الديبلاسمون غيكون هو نفسو دي اكس دو بريم موان اكس ان بريم. ننزلو نعملو شونجمون دو فاريابل، هذا هو اكس هذا هو اكس، والاصليه ديالو هو هذا الاو كاري
او كاري وغنقسمو على جوج ناقص ك اكس دو بريم موان اكس ان بريم او كاري سوغ دو. ما عملنا والو، حسبنا الاصليه ديالو كيساوي موان او بي. دونك الانرجي بوتونسيال كتساوي كا دو اكس دو بريم موان اكس ان بريم او كاري. دابا هاد اكس دو بريم و اكس ان بريم خصنا نعطيوهم اون فونكسيون دي دوغري د ليبرتي تيتا دو اي تيتا تروا. تيتا ان اي تيتا دو حيتاش عندنا اكس دو موان اكس ان. دابا اجي نجبدو هاد اكس ان بريم و اكس دو بريم اون فونكسيون دي تيتا. كما كتشوفو هنا تقدروا تخدموا بالاسقاطات، غتعملوا السينوس دو تيتا، سينوس دو تيتا ان، سينوس دو تيتا ان كتساوي هي اكس ان بريم سيغ على الوتر اللي هو ال امبليك، وهذه كتساوي تيتا ان امبليك اكس ان بريم هو ال تيتا ان، ونفس الشيء اكس دو بريم غتجي لكم هي ال تيتا دو. او لا غتمشيو كاينه واحد القاعده في الماط، اذا كان عندكم واحد مثلث قائم الزاويه، بما ان هذا الرسور هذا كاين في النص هنايا، اذا كان مثلث قائم الزاويه وكيدوز منه واحد القطعه ولا واحد المستقيم هنايا، هاد القطعه هادي كتساوي النص من هادي. دونك هادي اكس ان، هادي اكس ان بريم، اكس ان بريم كتساوي اكس ان سوغ دو. هادي ديما هاد الغولاسيون كاينه هادي كي قريتوها في الماط. يا اما تعملوا اذا كان عندكم في النص، اذا كان عندكم في الوسط هذا، في الوسط هاد الضلع هذا، غتخدموا بهادي. يقدر يجيب لكم ديك الساعه نخدموا واحد اكزومبل اخر كيعطي فيه ليتيج مبدلين، ما عندهمش نفس اللونغور والرسورات مبدلين. غنخدموا ديك الاكزومبل هذاك حتى هو مزيان. دونك هذا كاين في النص، دونك هاد اكس ان بريم كيساوي هو اكس ان سوغ دو صافي. ولا غنمشيو نعوضو بهادي ديريكت. شنو هي اكس ان؟ حنا كنا حسبناها قبل. اكس ان سينوس دو تيتا ان نفس الطريقه، سينوس دو تيتا ان شنو كتساوي؟ هي اكس ان سوغ دو زيل، وهذه كتساوي تيتا ان. دونك اكس ان كيساوي دو زيل تيتا ان، و اكس ان بريم هو اكس ان سوغ دو، قسم هادي على جوج كتجي لك هي ال تيتا ان صافي. وهذه هي هادي، ونفس الشيء غتعملوها اكس دو بريم، ولا غتعملوا النص ديالها، ولا غتحسبوها هادي. دونك الانرجي بوتونسيال الاستيك دو دوزيام غوسور كتساوي K2 sur 2 ال او كار ال غنعملو ب ال غنخرجوها، هي ال او كاري غتخرج كتجي لكم هي تيتا 2 موان تيتا 1 2 او كار. دونك هادي هي الانرجي بوتونسيال الاستيك دو دوزيام غوسور. هنا ما كنعملوش ديك لا كونستونت هذيك، بلا ما تعملوها. دونك غنجبدو غنحسبو دابا دو تروازيام روسور دو كونستونت دريدو كا 3. نفس الشيء كا اف 3 هي ناقص كا ناقص هادي كا جوج، هادي كا 3 اكس. دابا هاد الروسور هذا فين كيديبلاصا تكونوا عرفتو دابا كيديبلاصا في اكس 3 بريم وان اكس 2 بريم. ها اكس 3 بريم وان اكس 2 بريم، اكس 3 بريم موان اكس 2 بريم ديدو اكس 3 بريم موان اكس 2 بريم. ديغون طرافاي شني كنعمل دابا؟ عملت لكم ديريكت هنايا، ديريكت عملت لكم الطرافاي هنا ديغون دو طرافاي حتى صافي لا فورس راه غتجي لكم فحال هادي كيديبلاصا بنفس الطريقه. دونك ديغون دو طرافاي كيساوي هو هادشي هذا دي هذا دي. دونك كتساوي موان دي او بي، هاد الموان هذا غيمشي مع هاد الموان. دونك او بي كتساوي 4 اكس 3 موان اكس 2 بريم au carré divisé par 2 de troisième ressort élastique. Donc l'énergie potentielle élastique
دو تروازيام روسور سي كاتروا الي كادو عاود نسينا جوج هنايا كاتروا نفس الطريقة غتجي غتعملوها اكس تروا بريم هي اكس تروا سور دو اكس دو بريم هي اكس دو سور دو اللي غتعملو بالسينوس دو تيتا غتخرجوه دونك كاتروا سور دو ال او كاري تيتا تروا موان تيتا دو او كاري. دونك هادي هي الانرجي بوتونسييل الاستيك دو تروازيام روسور. دابا حسبنا الانرجي بوتونسييل دي ماس دو سيستيم وحسبنا الانرجي بوتونسييل دو الرسورات كاملين، دونك نقدروا دابا نعطيو الانرجي بوتونسييل دو سيستيم كامل، يعني انرجي بوتونسييل دو لا ماس بلس الانرجي بوتونسييل الاستيك سيستيم كامل. انرجي بوتونسييل سيستيم كامل، انرجي بوتونسييل سيستيم كامل اللي قلنا هي الانرجي بوتونسييل دي ماس بلس الانرجي بوتونسييل الاستيك كتجيكم هي جي ال تيتا ان au carré m1 plus m2 θ 2 au carré plus m3 θ 3 au carré plus 2k1 L au carré θ1 au carré plus 2k4 L au carré θ3 au carré plus k2 L au carré sur 2 θ2 au carré moins θ1 au carré plus k3 L au carré sur 2 θ3 au carré moins θ2 au carré كل au carré. دونك هذه هي الانرجي بوتونسييل توتال اللي كتساوي الانرجي بوتونسييل de la masse totale plus l'énergie potentielle élastique totale. موراها قالوا لنا قالك اي اون ديدوير سون لاغرونجيان. لاغرونجيان هادشي كامل غا باش نحسبو لاغرونجيان. دونك لاغرونجيان كيساوي هو او سي موان او بي توتال غنعطيو ليكسبريسيون د لاغرونجيان وغنساليو الفيديو غنكملو في الفيديو اللي ماجي. دونك لاغرونجيان صافي عندنا او سي توتال وعندنا الاو بي توتال غنعملو لهم لا ديفيرونس وغنعطيو لاغرونجيان. عندنا لي زينيرجي سينيتيك هما عندي هنا كنت كتبتهم. دونك هي 2 ال او كاري m1 θ بوان 1 au carré plus m2 θ بوان 2 au carré plus m3 θ بوان 3 au carré moins les énergies potentielles moins هادشي كامل. دونك moins gl θ1 au carré m1 plus m2 θ2 au carré plus m3 θ3 au carré moins 2k1 غنعملو هنا بواحد جوج ال موان 2 ال هادي وهادي 2 ال او كاري k1 θ1 au carré plus k4 θ3 au carré moins k2 l au carré sur 2. ننشرو هاديك هادي خطيتها هادي عليهم الاو كاري كاملة غنشروها θ2 au carré moins plus θ1 au carré moins 2 θ1 θ2 moins k3 L au carré sur 2. هادي عليهم كاملة الأو كاري بردونا التضاد θ3 au carré plus θ2 au carré moins 2 θ2 et θ3. دونك هذا هو لاغرونجين ديالنا كامل. إذا كنتي جبتيه صحيح نقولك برافو ليك، داكشي اللي كيبقى كالكول بسيط. إذا جبت هاد لاغرونجيان صحيح صافي اللي باقي كيكون ساهل. دونك نتلاقاو في فيديو اللي ماجي نكملوه ان شاء الله.